من كنت صغيرة وانا كنهتم بالاستماع للناس كبار من كيهضروا، واهتميت ايضا بالسياسة. وكانوا اصدقاء الوالد اعضاء في احزاب كبار في البلاد، احزاب كتلعب دور كبير في المشهد السياسي. لكن رغم ذلك فالوالد ديالي رفض الانخراط في اي واحد من هاد الاحزاب او انه يشاركها ويمارسها الفعاليات اللي كتقوم بها. والسبب في غالب الامر هو الحب ديالو للنساء والمغامرات العاطفية ديالو اللي كان كيضيع فيها بزاف ديال الوقت. لكن بطبيعة الحال ما منعش أنه يستمر في استقبال أنصار حزب الاستقلال عندنا في الدار، ويدوز ساعات طوال وهو كيسمع ليلهم بلا ما يقول حتى كلمة. من بقيت كنحتك بديك الأشخاص اللي كانوا كيجيو عندنا للدار وكيهضروا على مستقبل المغرب، أو كيهضروا على الإدلال اللي كتعرض له عائلة السلطان بواحد التعابير مؤثرة تحركات الوطنية وأوتار حب الوطن في نفسيتي. بسبب الاحتكاك ديالي مع هاد الأشخاص وفي منزل محمد اليازدي أحد قادة في حزب الاستقلال، تعرفت على المهدي بن بركة اللي كان في ديك الوقت خصم عنيد للمستعمرين الفرنسيس. من الأشياء اللي احتفظت بها في الذاكرة ديالي من هاد اللقاء الأول هي صورة واحد الرجل وطني وهو كيتحدث بحماس مع الوالد ديالي وكيحاول يقنعه بضرورة أني نتعلم اللغة العربية، وبين الرفض والاستنكار ديالو أني انقطعت على الدراسة ديالي وأنا بقى في هذا السن. سنة 1912 تفرضت الحماية الفرنسية على المغرب، وجا الجنرال ليوتي من المغرب كمفوض مقيم لفرنسا بطلب من السلطان مولاي عبد الحفيظ. ولكن من مشى بحالو سنة 1925 تحول المغرب لمستعمرة حقيقية، وانتشر الفرنسيس في كل بلاصة وصبحوا هما اللي كيقرروا كل شيء، وتحول السلطان لمجرد دمية في أيدي الفرنسيين. وأي واحد في ديك الوقت كان كيطالب ولو بحكم ذاتي كان كيتحبس بالزربة، أما المطالبة بالاستقلال فكان شيء غير متصور. في عام 1927 الفرنسيس كيختاروا محمد الخامس سلطان على المغرب، رغم أنه عاد كمل 18 عام، وفضلوه على الأخ الأكبر ديالو اللي كان فيه بزاف ديال الصداع وما كيتحاملش معاهم. كان محمد الخامس شخصية رزينة وما كيخرجش من القصر إلا يوم الجمعة باش كيمشي للجامع يصلي. هادشي علاش توهم الفرنسيس أنه ما يقدرش يتصدى ليلهم وأنه ما يكشفش الألاعيب ديالهم. وفي عام 1943 تشكل حزب الاستقلال بهدف طرد المستعمر، وتوهم الاستقلاليين بدورهم أن السلطان شخصية ضعيفة وأنه مجرد دمية في يد فرانسيس. وكان الاستقلاليين بحالهم بحال فرنسا، نظرتهم على محمد الخامس كانت غالطة بزاف. لكن بعد الخطاب ديالو التاريخي اللي لقاه محمد الخامس في طنجة سنة 1947 برز محمد الخامس كقائد وطني ورجل بعيد النظر، حيث أنه طالب باستقلال المغرب وعمل الخطوة الأولى باش يقود البلاد ديالو نحو الحرية، رغم أنه ما كانش كيمتلك واحد الذكاء حاد بحال مولاي الحسن الولد ديالو، لكن على الأقل كان عنده واحد بعد نظر ديال سياسي ماهر وصبار. هادشي اللي دفع الفرنسيس أنهم يبداو حملة الاستنزاف ضده، مستخدمين كل وسائل الإدلال وحتى الإبعاد عن السلطة. بعد الخطاب ديال سنة 1947 اللي لقاه في طنجة، فهم الاستقلاليين أنهم ما يمكنش يتظاهروا بلا محمد الخامس، ومحمد الخامس براسو فهم باللي ما يقدرش يكمل المطالبة ديالو بالاستقلال بلا ما يحصل على الدعم ديال الشعب والقادة السياسيين. انطلاقا من ديك الفترة بدات تيارات سياسية مختلفة كتبان وكتشكل على الساحة السياسية، وبدات بعض المواقف المتباينة كتظهر. فكان لكي يدعيو الملكية قوية، وفئة أخرى كانت باغية يبقى السلطان لكن في ظل نظام دستوري، وجماعة ثالثة كانت كتحلم بدولة اشتراكية. لكن كلهم اتفقوا على الكفاح ضد المستعمر. هادشي اللي دفع المهدي بن بركة زعيم اليسار في المغرب في ديك الوقت أنه يحبس المعارضة ديالو لنظام محمد الخامس المطلقة، وقبل أنه يكون مدرس لمادة الرياضيات للأمير الشاب مولاي الحسن رغم التوجهات الاشتراكية ديالو. لكن المعلم والتلميذ حتى واحد ما بغى آخر من درجة كبيرة، فبجوجهم كان عندهم واحد الذكاء خارق، وكان كل واحد منهم عنده طموحات
خاصة به. هكذا دوزت هاد المرحلة من حياتي بين حداثتي بالسياسة اللي كنسمع عليها غير من البعيد، وبين العزلة اللي صنعتها لراسي داخل الغرفة ديالي، وانا كنسمع الجهاز الراديو الخاص بي وكنلعب بالالعاب ديالي، حتى النهار اللي تلاقيت فيه بمحمد بن احمد أفقير سنة 1951. وخلال شهر رمضان المبارك دابست مع زوجة الوالد ديالي، فمشيت عند عمامي في الريف، وتماك تلقيت واحد المعاملة مزيانة بزاف من ولاد عمامي وحتى من بنات عمامي. كان هذاك اول شهر رمضان كنقضيه خارج الدار ديال الوالد ديالي منذ العودة ديالو من السفر. في نهار 26 من رمضان جا عندي الوالد باش يرجعني للدار، الا اني رفضت نرجع الا اذا وافق انه يزوجني، رغم اني ما كنتش تجاوزت 15 عام في ديك الوقت، رغم معارضة الوالد ديالي، لان الوالد الله يرحمها تزوجات وولدات وهي عندها 14 عام، هادشي اللي تسبب في الموت ديالها. لكن رغم ذلك وبسبب الاصرار ديالي وافق بواحد الشكل مبهم على الرغبة ديالي في ديك العشية، وفي ديك العشية رجعت معه للدار. هذه كانت الشهادة ديال فاطمة أفقير في الكتاب ديالها حدائق الملك. فاطمة أفقير هي الزوجة ديال الجنرال المغربي اللي حاول أنه يعمل انقلاب على الحسن الثاني، محمد بن أحمد أفقير. بغض النظر عن مدى مصداقية الشهادة ديالها، إلا أنها كتظل شهادة مهمة وكتبين لك واحد الجزء من الواقع اللي كان كيعيشو المغرب في ديك الوقت والتيارات السياسية المختلفة اللي كانت في المغرب. هذا البودكاست هو جزء من سلسلة شهادات ديال الشخصيات المغربية عاصروا ديك الفترة من تاريخ المغرب. عتجبروا الفيديو الأول والثاني اللي كان عبارة عن شهادة لواحد شخصية عسكرية عايشات أحداث انقلاب الصغيرات وأحداث انقلاب طائرات اللي كانت تعرض لها الحسن الثاني. عتجبروا رابط الفيديوهين في الوصف. في نهاية البودكاست إذا عجبك تابونا في لاشين وفعل جرس التنبيهات باش يوصلك الفيديو الجديد اللي عننزلوه اللي هو تكملة لهذا البودكاست. بمجرد ما ننزلوه اعمل لايك للمقطع وبارطاجيه مع صحابك. وفي النهاية دائما تذكر بأن التاريخ هو درع وذاكرة للشعوب. إلى اللقاء.